Okay الدراري، كنت جالس قلت باللي سالينا السلسلة ديال ال single player واخيرا الدراري، ولكن بعد ما تفكير طويل دام لي وقت قصير قلت الدراري فينا هو كويو؟ فينا هو ال Wither boss؟ انت قتلتي ال Wither boss، فينا هو المشاريع الكبيرة الاخرى؟ المهم الدراري، ان شاء الله اليوم غادي نكمل في واحد المشروع لانه هو غادي نقتلو ال Wither boss الدراري. داكشي علاش قبل ما نبداو في هذا الفيديو ما تنساوش ديروا معكم واحد ال like وشاركوا في القناه، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. والمهم الدراري، اليوم ان شاء الله نقتلوا ال Wither boss. خليكم مع الفيديو كيفاش تعرفوا الطريقة اللي غنقتلوا بها ال Wither boss. الدراري، طورت لي واحد trident، هاد التطويرات impaling وما عرفتش شنو هي ديك التطويره مع ديالاش، و unbreaking 3، challenging، والاخرى loyalty. المهم الدراري، وبسبب هاد التطويرات الدراري جبت لي واحد الرؤوس ديال الوحوش، جبت واحد الرؤوس ديال جوج ديال الزومبي وواحد ديال الاخر ديال هذاك سميتو، وواحد الدراري ديال creeper. المهم هادي هي البلاصة اللي كنت كنقاد فيها. كنجي الدراري كانوا trapdoor هنا، ما عرفت فين طاروا، ولكن ماشي مشكل. المهم الدراري، كنجيب هادي كنضرب بها ال creeper ملي كتكون صاب الشتا والبرق. ملي كنضرب بها ال creeper الدراري كيولي charge creeper. داكشي علاش كنجر الوحوش الاخرين كيطيحوا هنايا، ومن بعد ملي كيطيحوا هنا الدراري يجي ال creeper وكيتفجر وكيعطينا الراس ديالهم. المهم الدراري، هاد ال farm ديال ال gold farm باقا خدامه، هانتوما هما كيترسبنوا كما قلت لكم ديك المرة كيفاش تصايبوها الدراري. المهم دابا غادي نحيد هذا، انتم تشوفوا كيفاش الا بغيتو تصايبوها خاصكم لافا وداك الشيء. المهم انا غنهبط لتحت هنايا، let's go. جبت آلة التطوير هنايا وحطيت هذا هنايا باش نبقى نستعملهم هنايا الدراري. المهم نقتلوا لينا شوية ديال هادو، let's go يا جماعه. Okay، هما الدراري الكميات ديال ال gold الصراحة ماشي شي حاجة كثيره، الا ال rotten flesh اللي كاين بزاف الدراري. ها هما الرؤوس الدراري اللي جبنا، واحد، جوج، ثلاثة. باقي ليا ديال ال skeleton اللي كاين في العالم العادي وال skeleton اللي كاين في العالم ال Nether الدراري. داكشي علاش دابا غادي نمشيو لعالم ال Nether وباش نبداو نجمعوا لينا في الرؤوس، let's go. Okay الدراري، بعد ما وصلنا للقلعه ديال ال Nether الدراري، طبعا هي بعيدة بزاف، داكشي علاش ما بغيتش نديكم معايا. Okay، ها هو اول واحد جاي، يا ربي يعطينا يا ربي، let's go. واش عطانا؟ وقيلا عطاني، لا، يي ما جبتش بلوكات، ما جبتش بلوكات. ناري ناري ناري، متنا الدراري. Okay الدراري، دابا رجعنا للقلعه بعد ما خديت الاغراض ديالي، واخا بعيدة ولكن كانت عندي واحد ال elytra زايده. Okay، نقتل هذا قبل ما يضربني بالعافيه. Nice، ضربني، وهادو غيهجموا عليا دابا وانا ما قصتوش وغيهجم عليا. What؟ skeleton هاز السيف. اي انت خطير انت. Okay، قتلنا ال blaze rod، let's go. قتلنا ال blaze. اجي انت اللي باغيك، انا جاي على قبلك. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، ما عطانا والو. عطانا، ما عطاناش. Let's go الدراري، نحاولوا نجيبو من عندهم شي راس. ناري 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 ناري، شحال تاع ال blaze هنايا. Okay، هذا مات، انت موت. Let's go، كنقتلهم من دقه واحدة. Okay، مات حتى هو مات. Let's go، هاي البوابة ديالنا. Okay، فينا هما؟ ها هو الفوق. اجي اجي يا ربي، راس. ناري، ما عطانا والو، لكن هاني هاني. المهم الدراري نبقاو نحاولوا. Okay، please please، او نحاولوا معاهم الدراري تيعطيونا. Okay الدراري، بعد حرب طويلة مع ال wither skeleton جبنا 4 ديال الرؤوس الدراري. جبت 3 وكنت بغيت نكمل لكم في الفيديو. طبعا هادو الرؤوس جبتهم على شي ساعة بحال هكا، كل ما عرفت ساعة وشي حاجة ولا اقل من ساعة تقريبا. المهم الدراري، المهم جبنا الرؤوس. ماني جبت 3 الرؤوس كنت باغي نكمل معاكم الفيديو صافي، ولكن قلت اجي علاش ما نجيبش شي راس واحد اخر ونعلق واحد البلاصة ندير فيها الرؤوس ديال ال mobs اللي كنجيب الدراري. المهم دابا غادي ندبروا لينا على ال soul sand. Okay، soul sand كنظن في هاد البلاصة ديال Nether. عندنا مشكل، ما كاينش soul sand، soul sand لا يوجد. هاني هاني، عارف منين نجيبو. غادي نمشي دابا وغادي نمشي للدار ديال الساحره. كنظن بلي كاين تمايا ال soul sand كنظن. المهم الدراري، غادي ناخذو من هنايا، ما غنستعملوهمش اصلا. راهم كاملين، راه كلشي، ماشي مشكل الدراري. صافي، وداكشي ديال netherrack حطوه هنايا. ورا ليا هادو، ورا ليا هادي، ورا هادي هنا وهذا هنا. نطلعوا الاغراض ديالنا الفوق الدراري بحال هكا، ومن بعد الدراري نمشي ندبر ليا على شي cave ونهبط ليها الدراري ونوريكم شنو غنديرو من بعد. Okay الدراري، ما لقيتش cave، داكشي علاش حفرت من الفوق بحال هكا. ودابا غنصايبوا لينا واحد الغرفة تكون بسيطة صغيرة بحال هكا الدراري. نهرسوا بال pickaxe بحال هكا، اولا بلا ما تصايبوا غرفة الدراري، غير تصايبوا شي غرفه، تقدروا تصايبوا شي غرفة صغيرة وتحطوه فيها، اولا تصايبوا المساحة اللي يقدر هو يتحط لكم فيها وتسبونيوه تمايا. المهم دابا قربت نكمل الغرفة اللي غنحطوه فيها. انايا بغيت نصايب غرفة الدراري، وماشي غير نصايبو غير هاد الغرفة وصافي، حيتاش يقدر يبقى يفجر له الفوق ويطلع الدراري. داكشي علاش غادي خاصكم حاجة تانية ديروها الدراري. نساليو هاد الغرفة ونكبروها ونوريوكم ديك الحاجه. Okay الدراري، بعد ما كبرنا الغرفة غادي نحطو هادو بحال هكا الدراري، هذا هكا وهذا هكا. من بعد نحطو وحده هنا، وحده لا، وحده هنا. Okay الدراري، هادو من الرؤوس ديالو حطيناهم دابا. من بعد غادي تمشيو شحال ما قديتو الدراري ديال البلوكات للقدام تا تبعدوا عليه بزاف عادة باش نرجعوا. Okay الدراري، بما اننا بعدنا عليه بمسافه كبيره، دابا غادي نرجعوا لديك البلاصة اللي حطينا فيها في الاول. ومن بعد الدراري وغادي نديرو بحال هكا وغادي نحطو ال wither boss. لا ناري، انا مكلخ. Let's go. وها هو ال wither boss الدراري، عيط شارجا وغادي نسلخو والديه. راه لي ال bow فيه الاسهم، بعدا ما غيتسبونا غنبدا نضرب فيه. Let's go. ها هو تسبونا الدراري. اجي اجي، فين طالع اصاحبي؟ فين طالع؟ ما طلعش، ما طلعش. What، فين تخشى؟ What الدراري، ناري هيهرب، ناري غيهرب. Wow، انا غنموت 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 غنموت. اجي هيلي هيلي. ناري مت مت الدراري، تفو. Okay الدراري، let's go، قتلتو. اوه، هاي nether star. Let's go، اخيرا قتلتو الدراري. عرفت شنو، شحال وانا كندور انا وياه. المهم الدراري، غيسالي ليا ال night vision، سير ال night vision نطلع. Okay الدراري، دابا رجعت للدار وجبت nether star معايا. غادي بان لي غنحط الراس ديال هذا ال wither skeleton هنايا ترجع ليها الدراري. المهم خصني نعقل راه كاين هنا. المهم الدراري، الطريقة كيفاش انك تصايب beacon، غادي تحتاج اولا تخوي ال inventory ديالك، حيت ال inventory ديالي عامرة بالبلوكات اللي ما منها فايده. Okay الدراري، اول حاجة هي اللي غنحتاجوها، اظن كاين glass. لا ماشي هنا. ال sand. لا ماشي كاين، ما كاينش. او سالا. نسيت، صيبت به الدراري ديك المرة ملي كنت كنطبخ، صيبت به دوك اللعيبات في الجعيبه. المهم الدراري، غنحتاجو لهاد ال obsidian وغنطبخ ليا ال sand باش نجيب ليا سميتو، باش نجيب ليا ال glass الدراري. Okay الدراري، غادي نحتاجو ثلاثة ديال هادو سميتهم ال glass الدراري. ها هما جوج هنا وحده كنظن بلي في هاد ال chest. Yep، let's go. ها هي في هاد ال chest. وهكا غادي نشوفو كيفاش غادي نصيبوه. Okay، فين هو ال beacon؟ Beacon، beacon، ها هو ال beacon الدراري. غنحتاجو جوج اخرين، ماشي مشكل، عندنا كمية sand اسطوري. ها هما الجوج اللي غنحتاجو الدراري. Okay، وبهاد الطريقة الدراري غادي نكونوا قدرنا نصيبو واخيرا الدراري ال beacon. المهم الدراري، كيفاش غادي تفعل كويو عربي او كويو ال beacon ونتايا فقير؟ المهم الدراري، بما ان ال farm ديال ال iron، علاش صيبنا حنا ال farm ديال ال iron؟ باش يعطينا كميات اسطورية ديال ال iron. داكشي علاش الدراري قبيلة مشيت، مني طلعت من عند ال wither، جيت الدراري وصيبت لي البلوكات ديال ال iron، صيبت stack وشي 38. ها هي جوج ستاكات الدراري، ماشي تا stack، و 38 حبه الدراري. المهم طبعا حيت انا واعر الدراري، ما كنعرفش كيفاش نحط ال beacon. Yep، ما كنعرفش كيفاش نحط ال beacon. ملي ما كتعرفش تحط ال beacon، لاش جايب ال beacon اصلا؟ المهم الدراري، غنحاول، واقيلا كنظن 7 في 7، وغنجرب الا صدقات معايا. واقيلا صحيح الدراري. يلا نحط ال beacon دابا. Okay الدراري، وبهذه الطريقة يكون اشتغل معنا ال beacon ديالنا الدراري وبيضه. الا خرج فلوس الدراري غتحطوا like، حطوا like الدراري. Okay، دابا غنجربوا واش ال beacon خدام. ارى لي هاد stack هذا، راه حل ليا شوية البلوكات الدراري. وركوا على ال beacon. خدم خدم لك صاحبي، خدمو. غادي نخدمو، شنو نخدمو؟ نخدمو ال haste، وغادي نخدمو الدراري string، نخدمو string. بعدا خصني نحط ال iron وال string الدراري، نفعلو كلشي، resistance و ال jump كنظن تا هو ماشي مشكل الدراري، وهذه تا هي الدراري. وبهذه الطريقة كتكون عندنا هادو كاملين. المهم الدراري، بهذه الطريقة غادي نكونوا جبنا ال beacon وقاتلنا ال wither boss الدراري. المهم قبل ما نساليو هذا الفيديو الدراري، ما تنساوش ديروا معكم واحد ال like واشتركوا في القناة الدراري، حيت الاكثرية منكم الدراري كيتفرجوا في الفيديوهات ولكن ما كيشتركوا في القناة الدراري. وعطيونا الاراء ديالكم في الفيديوهات الدراري والافكار الجديدة اللي بغيتونا نديروا في القناة الدراري. المهم الدراري، ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نجمعوا جميع الحيوانات الاليفة اللي كاينين في ماينكرافت. والسلام عليكم الفيديو الجاي.